ወይኔ ስልሽ ዩዱሩሩ አደገችው አደገችው። هاي ويلكم باك. فيديو جديد اللي غنديرو فيه واحد اللي درنا فيه واحد الكارثه. داكشي علاش كتشوفوني بلون اي نوار باش في الاخر عاد تشوفوا الكارثه. قبل ما نبدا بغيت نشكركم بزاف for all your love and support في الفيرست فيديو. ثانك يو سو ماتش. والله ما كنتش متوقعه داكشي. شكرا. الوغ نبداو هذا الفيديو. الصراحه ما عرفتش المهم هاد الزبله ما عرفتش علاش درتها. شعري قصير لصبغته ما غيبانش مزيان. ما شنو ضحى شنو الدور ديال في حياه هو تبقى تزبلها. صافي نط صبغت شعري وغنوريكم لي زيطاب كاملين اللي درت باش نتجوم على بغيتو تصبغوا شعركم تخرجوا على شعركم في حالي ديروه. المهم ها هو الاوتفيت ديالي ديال الصباغه. هادشي هاد تريكو شبعان مسكين تبرقع حيت هو باش كنصبغ هو السروال. صافي ما بغيت نتوما لبسوا شي حاجه ما عندكم ما مربينش عليها الكبده باش زعما واخا طاشه ماشي مشكل. ها نتوما دابا نخلطوا الغبره باش تمشيو عندهم المكياج. تقول لهم عطيك اش يعطيك لا بودر ديال البليتش وتخلطوها مع هذا. هذا فوليوم 30. الوغ انا قسمت شعري دابا معايا صاحبتي كتقاد ليا القسمه. المهم صاحبتي تبقاو تسمعوا غير صوتها وتشوفوا يديا. سلام. الوغ قلت لكم انا بغيت ندير النص التحتاني قسمته وغادي نبداو البليتشي. ودابا دابا بليتشينا ونعاود لكم بالستوري اللي كنصبغ في دارنا. تصبغ لي صاحبتي. كنت واحد العام والو تسطيت على لا كولور الليله. انا غنحط لكم التصويره. كنت ديجا صبغت شعري في الزرق عند واحد الكوافير. صيفط ليها ديك لا كولور صيفط ليها لا كولور اللي بغيت وداك الشيء. قلت لها عافاك بغيت هاد لا كولور في شعري. قالت لي مرحبا. صافي اتفقت انا وياها جات عندي للدار. صافي صبغات لي شعري. في الاول ما فاهمه انا والو ما عمرني ديك الساعه بقى ما كنفهم والو في الصباغه. عمرني صبغت شعري ما كنفهم والو. دونك صافي كيبان لي داك الشيء ما هو صفار. المهم نحط لكم التصويره هنايا. صافي فاش هي صافي فاش سالات صابت لي شعري وسالات مشينا للمرايه وقال لي لا هو من اللور هو كري غير الموف اللي ما خرجش. اما راه خرج داك الكري حيت هذاك كان موف وكري. كنقول لها انا ما شفتش اللور. عرفتي فاش خرجت صاحبتي دورت لي الفلاش على شعري صفر. شوفوا الصفر. صافي بقيت كنبكي كنقول اش غندير شعري. غد لي مشيت للصالون قلت لهم اي لون يجي ما تبقاش لي هذه الحاله. وانا ديك الساعه باقا طامعه كنقول صافي راه ما بقاش الموف يديروا لي غير الزراق ولا الخضار ولا شي لون. ويقول لي السيد اللي صطالون قال لي شوف ابنتي قال لي انا ما نكذبش عليك قال لي شعرك قال لي نقدر نقول لك ها غنمشي ديري هاد ندير لك واحد السوان وابقى عاد نصبغ ليك. قال لي وكي راه شعرك لا حطيتي عليه اي لون كيف ما كان واخا يكون الكحل زعما غدي شعرك معاك في يدك. حرق تحرق لك شعرك بزاف لي برودوي اللي داروا ليه ما زوينينش دونك سيري بعدي من شعرك. صافي درت واحد السوان في الصالون ومشيت للدار بقيت كنسوانيه. صافي تضربات واحد 3 شهور وانا نصبغو بالاحمر باش عرفتي شوف واحد الصفر. هما كانوا كيقولوا لي جاني زوين ولكن انا راه ما يمكنش راه كنحس براسي واحد الصفر مشعشع. حيت كنتي متوقع الليله حيت كنت بصح كنت متوقع الليله. صافي وانا نتعقد انا مسكينه وصاحبتي وهي تحتضني ولات صافي كتصبغ لي شعري الله يجازيها بخير. المهم انا دابا غسلنا شعري ها
ولا في اللون الخنوني اللي ما عرفتش شنو هو. عندي ان بليتشي مره اخرى. بليتش المره الثانيه اختياري انا، بغيت زعما اصفر اكثر من هكا، نتوما غير هكا راه يخرج اللون. الا بغيتو ديروا شي لون مغلوق بحال دابا ازرق موف، شي لون مغلوق ماشي لون مفتوح بحال الليله ولا بلو سيل، هكا ماشي مشكل، هكا راه يخرج صافي. اصلا الشعر فاش كيكون فاسد كيكون مغلوق، دونك هي ملي غادي تنشف شعر راه غيزيد يفتح عليك. صاحبتي كوفيره واعره، كنصاحبتي كاع مكوفره تقرا معايا حتى يدير لي ستيود انجليز، مي بيان سور ما فاش ما نتفرجش في لي ستيود انجليز نقلبوها كوافيرات. البنات شوفوا فاش تبقاو تصبغوا شعركم، شعركم كي غيولي، شوفوا واش بغيتوا شعركم يولي بحال هكا عادي. اصلا جمال، جمال القلب، جمال الروح، الشعر، الشعر نفس جمال المراه. اكذبوا عليك. ويلي ويلي على بقعك حلا، ويلي ويلي على بقعك حلا، حرقي الشعر، حرقي حرقي حرقي، هادي الصحبه ذو حظ زعره. اي هادشي يجي زوين، صافي غيجي زوين. صافي نديرو الهايلايتات هنايا، رخصت الاوفي ويلي شكش والله يت، انا والله ما دايره بحال هكا وشعري والله ما دايره بحال هكا. اي شدش نديرو الهايلايت في القصه ديريها، ايه ولا جات خايبه ديريها بيج هايلايت في القصه بحال اللي قلتي نديرو نص نص. نوري نير هاد الفيديو زعما ما شجعتش دور، ما غنلوحوش وغنعتاد اليوتيوب وانستغرام وكلشي وغنغبر وغنموت وغنقتلك. اه دابا انا ضوحة زوينه، واخا ماشي زوينه مي بون. ها هما البرودكت اللي غنخلط، خديت انيبريا الموف ريد فيولي، وخديت انيبريا بلو هاد، ودرت هاد ديفلوبر، ودرت الديمالوغ. انا كندير الديمالوغ باش يجي يعطيني اللون فاتح. المهم هنا راه بدينا كنخلطوا الصبايغ، المهم هنا باقي ما زدناش الديفلوبر، يلاه كنخلطوا الصباغه والديمالوغ. المهم خاص الصباغه تخلط مزيان ما تبقاش مكوره باش يخرج لكم لون واحد في شعركم كامل، زعما في البلاصه اللي بغيتو تصبغوا يخرج لون واحد ماشي كلها زغبه فيه. حتى كتخلطوا مزيان والصباغه ما كتبقاش مكوره، عاد ابري تقدروا تزيدوا الديفلوبر وتخلطوا. دابا كتزيدوا الديفلوبر، حاولوا ديروا نص الكونتيتا ديال الصباغه تكون ديفلوبر. كارو كنهزوا حفينه اي لا اي لا بزاف بزاف شاطت الصباغه اش غنديروا على داك البوش سيمبا اجي تصبغ. نجيب كبور تا هو نصبغو، هاديك تسمى عملية جغجيخ. اه جغجغ جغجغ باش ما تبقى، اه بصح اي عارين زغبة الصفرين مكاين حتى زغبة صفرا، ديرو بحال هكا. عرفتي شنو صبغتي اللول هداك الزرق، صبغت شعري وبقات لي زغبة صفرا نساتها ولا معرفت شنو، وجاتني القدام ما كنتش ديك الساعه طايحه على انيبريا بكوشري، ما كنتيش طايحه على صاحبتك قالك ما كنتش طايحه على انيبريا، طايحه على صاحبتي تا هي كتبقى ما كنعرفش اي وما هي الحاله النهائيه. قولوا لي البنات والولاد اين لون بان لكم غيخرج؟ واو قولوا لي. ولكن انا راه وريتهم قلت لهم راه درت الزرق ودرت الموف صافي صافي، اين اللون يخرج واخا هكاك نتوما طاحوا على اللون، ديروا راسكم عاشي داكشي ديال دوغه، اين اللون حامضه حيده عقل طيلا حامضه بزاف. عندكم واحد الدبانه ظريفه كتقرب بزاف، صورتي له في يوتيوب اكبحكو مستحب عندي شي دبانه. يا يا كتقرب بزاف دبانه ويجي كامل فاز كيد. بوم انا غسلت شعري جو بونس اللون ما غيبانش مزيان.
صورتش لكم البارح الفاينل لوك. ما ساليتش بكري وصافي، قلت حتى الغدا غنمشي نتقاد ونجي. طيب واحد جوج ثلاثة. ما المهم انا كومونتي نوريكم عند كومونتي، عرفت كي غنوريكم اللور، نحاول نشوف اش كيبان. الوغ قولوا لي كي جاكم في لي كومونتير. انا صراحه عجبني لا كولور بزاف، ولكن شعري مسكين، شعري يستغيت، شعري ما شو ما خرجش كاع في التصايب، مسكين شعري. ولكن ام سو هابي، عجبني اللون، عجبني حتى الميك اب اللي درت معاه، في ديلات تا هما كيوت، لبست الموف وكلشي في الموف. قولوا لي كي جاكم، واش عجبكم ما عجبكمش، شكون حسن، وقولوا لي، خليوا لي في لي كومونتير شنو اللون اللي تبغوني ندير المره الجايه. ثانك يو فور واتشين.